هلكت غرق بيتي الجميل، جاء السيل. في منطقة عمران خان الصغير. نعم، إنا لله وإنا إليه راجعون. أنا حزين جدا. ما هي رسالة الله لي يا شيخ؟ رسالة الله لك: واصبر لحكم ربك. غرق بيتي وأخذ السيل متاعي. الله يعدك يا هذا. قال الله عز وجل: يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. أخشى أن يسقط السقف على رأسي وفي الماء حيات كثيرة. الله عز وجل يقول: ولنبلونكم بشيء من الخوف وأنا جائع جدا. وقال أيضا: والجوع، وهلك مالي وحيواناتي. وقال: ونقص من الأموال. ومات ابني وابن ابني. وقال عز وجل: والأنفس والفواكه قد فنيت. وقال تعالى أيضا: والثمرات. أنا يائس جدا يا أخي. وقال الله لكم يا أهل بنير ويا أهل سواد: لا تقنطوا من رحمة الله. متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. يا شيخ، لماذا تأتي هذه العذابات؟ قال الله عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. أظن أن الله ظلمنا. هل هذا صحيح أم لا يا شيخ؟ استمع إلى هذه الآية: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. لا أملك طعاما ولسوف يعطيك ربك. وتركني الجميع وأنا وحيد. اليوم لا أحد معي. رسالة الله لك: إنني معكما أسمع وأرى. يا أخي الفاضل، كيف تأتي نصر الله؟ واستعينوا بالصبر والصلاة. يا شيخ، هل السيل ابتلاء علي أم عذاب؟ انظر إلى نفسك. إن كنت